حسب المعلومات الصحيحة الواردة حتى الآن، ما هي آخر المعلومات حول ظروف تحطم هذه الطائرة وعدد الضحايا بحسب المصادر الرسمية؟ لنقل المصادر الإعلامية نقلت عن مسؤولين أن عدد الضحايا وصل إلى 247 هم من ركاب الطائرة، بالإضافة إلى 10 أفراد هم طاقم الطائرة. لكن للأسف يرجح أيضا أن تكون هذه الحصيلة للأسف أقول مرة أخرى مؤقتة، وهي قابلة للارتفاع، لأن حجم الطائرة اليوشن 76 هي من نوع الطائرات الضخمة جدا. بعض المختصين يقولون أن بها طابقان، وبالتالي يتوقع أن يكون فيها عدد كبير من الركاب، خاصة وأنها بداية الرحلة كانت من مطار بوفريك جنوب العاصمة على بعد نحو 30 كيلومتر من العاصمة، لكن كان هناك عدد من المحطات ستتوقف فيها الطائرة، وبالتالي من المرجح أن يكون العدد ربما أكبر من ذلك. كان المفروض أن تتوقف في وهران وفي وهران غرب البلاد وفي بشار، وفي النهاية تصل إلى تندوف غرب البلاد بالقرب من الحدود الموريتانية. إذن الطيارة كبيرة، مسار الرحلة متعدد الرحلات أو المحطات، وبالتالي يتوقع أن يكون العدد للأسف ربما أكبر من ذلك. كل ما عرف عن ما حدث مع الطائرة حتى الآن أنها في الصباح قامت الطائرة بعملية الإقلاع، وبمجرد أن أقلعت عند المطار تقريبا بعض شهود الأعيان تحدثوا عن رؤيتهم لنوع من الشرارة الكهربائية. طبعا في هذه الظروف لابد أن نكون حذرين جدا في التعامل مع الأخبار، نظرا لقد تختلط الأمور على البعض، لكن في النهاية يبدو أن الطائرة بعدها مباشرة سقطت بالقرب من المطار في الأماكن الحقول الزراعية القريبة، وتحدث شهود عيان أن أحد حراس هذه المزارع أصيب في هذا الحادث وتم نقله للعلاج. ما رأيناه من صور لجثث من قضوا في هذه الحادثة يوحي بأن الطائرة قد لا تكون تعرضت لاستهداف، لأن الجثث هي بانت كجثث كاملة متكاملة، توضح كما لو كان الطائرة سقطت فعلا ولم يكن هناك عملية نسف لجزئيات الطائرة. حتى الآن لا نعرف من بالضبط كان على متن هذه الطائرة. الطرق مغلقة، هناك حصار تفرضه السلطات في البحث بعد عملية الإطفاء التي استغرقت ساعتين كما قال مراسل مونتي كارلو الدولية. الآن هناك حديث عن إجلاء أو محاولات إنقاذ، لا نعلم بالضبط ما الذي يحدث على الأرض، لأنه من الصعوبة بمكان أن يصل رجال الإعلام إلى بالقرب من هيكل الطائرة الذي بدا لوسائل الإعلام من بعيد أن نرى منه الذيل حتى الآن. نعم، ماذا عن هذا النوع من الطائرات؟ هل يعني يتم استعماله دائما أم أنه مخصص لأنه في بداية الخبر أو في بداية الحديث عن هذه الواقعة كان هناك حديث عن هذه الطائرة التي تعد ربما من أكثر الطائرات متانة في المجال الجوي؟ البعض يصف هذه الطائرة بأنها وحش السماء، يعني لكبر حجمها وربما لوجود أكثر. أنا لست مختص حقيقة في الطائرات، لكن ما يعرف عن هذه الطائرة أنها تعد طائرة آمنة، لكن لا معنى لكلمة طائرة آمنة. الطائرة الآمنة هي الطائرة التي تخضع للصيانة بشكل مستمر والتي تحترم ظروف السفر، احترام الأثقال التي يفترض ألا يتم تجاوزها، عدد الركاب، ظروف معينة يفترض أن تحترم. هذه هي التي تجعل الظروف أكثر أمانا ربما للرحلة. لكن ما نعرفه عن تاريخ حوادث الطائرات أو ما نعرفه حتى الآن عن تاريخ حوادث الطائرات في الجزائر، لم نسمع أن اليوشن كانت من ضمن هؤلاء. مثلا في 2014 قضى 77 شخصا من عسكريين وأفراد عائلات عسكرية في سقوط طائرة تابعة طبعا لوزارة الدفاع كانت تقوم برحلة من تمرست، هذه على بعد 2000 كيلومتر جنوب العاصمة باتجاه قسنطينة شرق البلاد. في حزيران يونيو من العام الماضي سقطت أيضا، هذه المرة كانت مروحية تابعة للدرك، وقتل في الحادث 2 من طاقم المروحية وجرح ثالث بعد أن سقطت غرب البلاد. لكن لا يوجد تفاصيل عن أن هذه الطائرة تعرضت لحوادث سابقة، لكن ما يقول المختصون عنها أنها طائرة آمنة، ولم نسمع كثيرا عن حوادث بشأنها. شكرا جزيلا لك خالد الغربلي.